اذا دابا نشوفوا حالات اخرى او نهايات اخرى ديال احسب النهايات اللي كنخدموها باش بالمرافق. اذا نتعلموا كيفاش نبقاو نخدموا بالمرافق. عندنا مثلا ليميت دو اكس طون فيغا بليس لانفيني دو كوا ديال غاسين اكس بليس 1 موان 1 سور اكس باغ اكزومبل. مزيان. بون اذا هنا الا عوضنا التعويض المباشر شنو غتجينا بليس لانفيني، دونك هي ما لا نهايه على ما لا نهايه فورم انديفيني. كذلك ما نقدرش ناخذ اكبر درجه حيت هذه ماشي فونكسيون غاسيونيل، هذا راه غاسين كاري. سي بيان. دونك شنو كندير المرافق هي ليميت دو اكس طون فيغا بليس لانفيني ديال جذر اكس بليس 1 موان 1 سور كوا سيغ اكس. سي بون. دونك هنا شنو نحاول؟ لاحظ معايا هنا ندير مرافق بكل بساطه. مرافق ديال هذا العدد اللي هو جذر غاسين اكس بليس 1 بليس 1. سي بيان. كنبدل هاد الاشاره هادي. سي بون. اذا داكشي اللي درتو في البسط كذلك كنديرو في المقام اكس بليس 1 بليس 1. سي بيان. دونك شنو غتولي لنا؟ هي ليميت دو اكس طون فيغا بليس لانفيني، وهنا هذه كتولي سو فورم ديال متطابقه هامه ا موان بي فاكتور ا بليس بي. اذا جينا هي غاسين اكس بليس 1 او كاري موان 1 او كاري سور اكس فاكتور دو غاسين اكس بليس 1 بليس 1. سي بيان. بون اذا كتجينا كاخر. دونك من هنا ستولي تصبح هذه على الشكل التالي ليميت دو اكس طون فيغا بليس لانفيني. هنا الاو كاري والجذر ايطير، دونك غتبقى لنا هي اكس بليس 1 موان 1 حيت واحد او كاري اللي هي واحد على واش على اكس فاكتور غاسين اكس بليس 1 بليس 1. سي بيان. دونك موان 1 اي 1. اذا غتبقى لنا هي ليميت دو اكس طون فيغا بليس لانفيني ديال اكس سور اكس فاكتور غاسين اكس بليس 1 بليس 1. سي بيان. نختزل هنا دونك هي ليميت دو اكس طون فيغا بليس لانفيني ديال اش؟ ديال واحد، ما بقى والو واحد على واش؟ على جذر اكس زائد واحد بليس 1. سي بيان. للتوضيح فقط، للتوضيح عندنا هنا واحد، عندنا هنا جذر بليس لانفيني زائد واحد هي بليس لانفيني بليس واحد. دونك شنو غتولي تصبح؟ هذه هي واحد على بليس لانفيني. سي بيان. دونك هذا للتوضيح فقط. للتوضيح. سي بون. ليميت دو اكس طون فيغا بليس لانفيني ديال غاسين اكس بليس 1 موان 1 سور اكس اللي هي هذه. كنعاود نكتبها دابا. فهمنا؟ دونك هذه كنعاود نكتبها تساوي شحال؟ عدد على ما لا نهايه زيرو. عدد على ما لا نهايه زيرو. باش عرفناها انا نكتب لكم خاصيات الحساب، كيفيه حساب النهايات او بعض الطرق اللي استعملها للحساب. دونك عدد على ما لا نهايه اش كيساوي؟ بكل بساطه هو زيرو. مزيان. انا غنمسح ونحاول من بعد ما خدمنا هذه غنمسح ونعطي شنو هما الطرق الحساب اولا اللي كنستعملها. عدد نوضحوهم هنا. اول وحده عدد بمعنى يكون شنو ما بغى يكون على ما لا نهايه سواء المون ولا بليس كيساوي زيرو. فيما يكون عدد مثال جوج او لا ما عرفش شحال من عدد زيرو على ما لا نهايه سواء المون ولا بليس شحال كيساوي زيرو. مزيان. اذا قلنا عدد على ما لا نهايه توجور كيساوي زيرو. الشيء الثاني اللي خصو نكون عارفينه ما هو؟ ان عدد على ما لا نهايه زيرو. خصنا نكونوا عارفين كذلك عدد على زيرو بليس اش كيساوي؟ كيساوي لنا بليس لانفيني. مزيان. وغنشوفوا امثله ديالها. كذلك عدد هنا خصو يكون موجب، يعني هذا العدد ديما موجب. عدد مثلا اللي هو موجب على زيرو موان اش كيساوي؟ موان لانفيني. المهم حنا عطينا زدنا بعض الخاصيات. دونك فيما يكون عندنا عدد على ما لا نهايه بما فيه بليس او موان كيساوي زيرو. اذا نحاول دابا نمسح ونزيد شي مثال اخر كمرافق لنستمر.
في حساب النهايات، بالرغم اننا واخا اليوم نحسبو ما يمكنناش نغطيو النهايات كامل، مي كنحاولو نديرو الماكسيموم يعني اكثر عدد. اذا الليميت باغ اكزومبل دو اكس طونفيغا بليس لانفيني ديال غاسين اكس موان 1 سور اكس سيغ اكس مثلا. بون اذا هنا راه ماشي ضروري يكون بليس لانفيني، يقدر يكون عدد، المهم خصو ليسونسيال يخرج. دونك الا عوضنا يجينا فورم انديفيني اللي هو ما لا نهايه على ما لا نهايه. اذا نقدر ندير هنا المرافق بكل بساطه ديال بليس لانفيني هي غاسين اكس موان 1 فاكتور غاسين اكس بليس 1، هذا هو المرافق سور. هنا شنو غتبقى لنا هنا؟ باردون ندير اكس موان 1 سي بيان. دونك غاسين اكس موان 1 على اكس موان 1 سي بيان. دونك هنا الوغ شنو غتجي هنا؟ هي غاسين هي اكس موان 1، هادي بقات في بلاصتها، ونزيد شنو ضربت في البسط اللي هو اكس بلس 1 سي بيان. دونك تصبح هادي هي اكس موان بلس لانفيني. عندنا هنا هادي غاسين اكس كاري موان 1 كاري على واش؟ على اكس موان 1 فاكتور دو غاسين اكس بلس 1 سي بيان. دونك هي ليميت دو اكس طونفيغا بلس لانفيني، غتجينا هي اكس موان 1 sur x moins 1 facteur de racine x plus 1. بون نختزل هادي مع هادي، غتبقى لنا ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني ديالاش؟ ديال واحد على جذر اكس زائد واحد اللي هي في الاخير غتجينا. لاحظ معايا واحد على بليس لانفيني، ها هي واحد على بليس لانفيني، حيت غنعوض اكس بليس لانفيني اللي هي زيرو، عدد على ما لا نهايه توجور ايكالا زيرو سي بيان. دونك تاني نحاول نمسح ونزيد باغ اكزومبل دي زيكزومبل، او بيان ننتهيو بهذا القدر من بعد، اولا نزيد شي جوج امثله اخرين ديال طرق اخرى جديده ونحبسو. اذا نشوف مثال اخر احسب النهايات، وكنا نشوفو شويجات اللي يكونوا جداد. دونك ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني ديالاش؟ ديال اكس موان غاسين باغ اكزومبل جوج ولا اكس كاري، جوج اكس كاري مثلا ناقص واحد سي بيان، جوج اكس كاري موان 1. بون الا جينا لهنا وعوضنا اش غتجيني؟ هادي بليس لانفيني كذلك، وغنعوض هنا في الخارج شنو غيخرج لنا؟ غتجينا هي بليس لانفيني موان لانفيني، دونك فورم انديفيني. اذا خصني نقلب لها على طريقه كيفاش نتعامل معها. كيفاش غنتعامل معها؟ كاين واحد الطريقه اخرى اللي سميتها التعميل. ممكن ندير هنا المرافق، ولكن مادام درنا المرافق وخدمناه في امثله نخدموا حوايج اخرين في امثله اخرى. دونك هنا ممكن كاين المرافق ديرو ودير التعميل هنا. اذا نجي هنا كنخلي هذه اكس بحال هكا موان، غنحاول ندير هذا كبير شويه باش يبان. بغيت نعمل انا هنا لداخل بغيت نعمل باكس او كاري، ومن حقي ها كيفاش غتجيني هنا حيدت اكس او كاري، منا بقات جوج ناقص هذا ما عندوش اكس او كاري وعملت به، لان تذكر ا اكس بليس بي وبغيت نعمل انا باكس كندير اكس وكنفتح القوس، حيدت من اكس بقات ا، ولكن مني هذا ما عندوش اكس، اللي ما عندوش كنقسم عليه بكل بساطه. دابا لا نشرت هذه غتعطيني هي هذه. دونك انا بغيت نعمل باكس وما عنديش هنا اكس، مزيان واخا ما عنديش كندير اكس وكنفتح القوس كندير ا بليس هذا ما عندوش اكس كنقسمها ليه. دونك هذا ما عندوش اكس او كاري غتجيني هي واحد على اكس كاري بكل بساطه. دونك هنا اكس كاري خصو يخرج من الجذر، مزيان. كيفاش يخرج من الجذر؟ ها هو اكس طونفيغا بليس لانفيني، ها اكس هذه ديالي ما تغيرش هنا، ومين كنخرجوه من الجذر كنديروا لا فالور ابسولي دو اكس سي بيان. بون مي حيدنا هذا خرجنا من الجذر حيت او كاري، شنو بقات لنا جوج ناقص واحد على اكس كاري، مزيان سي بيان. طونكو اكس طونفيغا بليس لانفيني، دونك لا فالور ابسولي تكون لنتذكر جميعا لا فالور ابسولي كتساوي اكس الا كان اكس موجب، وكتساوي موان اكس الا كان اكس سالب. طونكو هذا موجب دونك هي نفسها النيت. اذا اكس طونفيغا بليس لانفيني دو اكس موان ها هي بقات في بلاصتها، ولا فالور ابسولي اكس هي اكس
racine de quoi? De 2 moins 1 sur x carré. C'est bien. بون اذا من بعد درنا هنا نحاول نمسحو التوضيحات. نجي هنا لاحظوا باللي ولا عندي عامل مشترك اللي هو اكس. اذا غنعمل به. اذا ليميت دو اكس ليميت دو اكس تنفيغا بليس لانفيني. سي بيان. دونك غنعمل باش باكس ها هو ونفتح القوس. سي بيان. دونك ملي حيدت منا اكس ما بقى والو اللي هو واحد، موا حيدت منا اكس بقى لي هادشي هذا اللي هو جذر زوج موان ان سوغ اكس كاري. سي بيان. بون اذا نجي لهنا دابا وندير ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني ديالاش. نعاود نكتبها ماشي مشكل. هي اكس واحد ناقص جذر دو موان ان سوغ اكس كاري. مزيان. تساوي هذا بليس لانفيني ها هو واحد ناقص جذر جوج ناقص واحد على بليس لانفيني. هاكا نوضح بهادي باش تبان اكثر باش تعرف ملي جيناها بليس لانفيني واحد ناقص عدد على ما لا نهايه هو زيرو. سي بيان. وشحال هو جذر جوج؟ جذر جوج هنا نلاحظ ماذا؟ نلاحظ بان واحد الا درنا جذر جوج او كاري شحال كتعطي؟ جوج. واحد او كاري شحال كتعطي؟ واحد. مزيان هادي. اذا جذر جوج اكبر من جذر جوج اكبر من واحد. دونك الا درنا هنا جذر جوج اكبر من واحد دونك غتجينا هي بليس لانفيني مضروبه في شي حاجه، يعني سي زيرو في ناقص زيرو فيرغيل شي حاجه. واضح؟ يعني سالب. هادشي اللي بغيت نوضح. هذا عدد سالب وسالب مضروب في موجب باش كتعطيه هي سالب. دونك هنا اذا هادشي يدار غير فريقه ديال الوسخ للتوضيح، يعني نبين به النتيجه ديالي لا داعي لكتابتي. سي بيان. اذا وهكذا نكون حسبت بميثود جديد كيفاش كنعتمد على التعميل. بون هون اطوندو يعني تشوفوا بزاف راه بزاف ديال ما يتقال في النهايات وبزاف ديال الامثله، ولكن حاولنا نديرو شويه ديال الامثله حصه اخرى او فيديو اخر الا جا شي طالب نديرو اكثر ان شاء الله. السلام.